هذا شو اللون؟ زهري. okay. هلا متابعينا صورنا الأبيض والأوراني والأحمر والزهري والأصفر والأخضر والفرنجي. ترجعي تعيدي لنا شو الوانهم؟ هذا ابيض، هذا ابيض، هذا اخضر، وهذا وهذا اصفر، اصفر، وهذا سمنجي، وهذا احمر، وهذا وهذا زهري. اي لون بتحبي انتي توتي؟ هذا. شو هذا اللون؟ الفممجي. الفممجي يعني بنفسجي. هاي. يلا okay. هاي سوي مستطيل. ساعدك؟ ايه. هيك صار مستطيل. شوف الشكل كيف عملت توتي مستطيل. برافو توتي. يلا شو بدك تعملي كمان هلا فوق المستطيل؟ هلا توتي لزقت كل اثنين تقريبا ببعض. شوف الشكل كيف صار عنا كتير حلو. تخت هيك تخت. توتي حابة تعمل تخت، شوفوا كيف حلو. هيك هيك بصير التخت. يلا كملي. بدي كمل بهذا الشكل. يلا اعملي شو بتحبي اعملي. بدي هذا ما تحطه هنا. هلا أنا بسوي هدول. وهلا بسوي هدول. يلا. هلا بنسوي على الطرف. كتير حلو. شوفوا الشكل كيف طلع، مثل شكل تخت. تخت. خرج نحط له فرشة توتي، شو رأيك؟ لا هو سلو. حط هون لولو فوق، أنا فوق ولولو تحت. هلا بدي أعمل تخت بهذا الشكل هيك. طيب شو رأيك تحطي هيك عمود للتخت هون وعمود للتخت هون؟ okay. هذا العمود هون بده يكون ماما، بس هيك بيطلع حلو. ايه. وهلا شو؟ شوفوا شو حلوة صارت، شوفوا كثير حلو. هلا كثير حلو الشكل توتي. بدنا هذا العمود بدنا نحط فوقها عشان نلعب فيه فوق. كثير حلو. هلا بنحط هدول شكلات من هون. شوفوا عملت العمود كده. لا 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 كثير حلو. شوفوا منظره من هون من جوا شو حلو. شايفين كيف طلع؟ هلا انا بنام هون جنب لولو. هذا التخت. لحظة لولو، لحظة لولو، لا تخربي. لا لحظة. هذا التخت بدنا نعمل المخدة والحرام. هلا هلا نعمل الجامع. هدول شو عم تعملي انتي هون؟ هدول بسوي مأذنة. مأذنة، okay يلا تبعت الجامع. يلا سوا. يلا حطيها. يلا كملي الجامع لنشوف. كثير حلو، كثير حلو الجامع. ان شاء الله بتكبري وبتعملي جامع يا رب. هلا انا عملت جامع عالي. تروحي تصلي فيه؟ ايه. وين بدك تروحي تصلي؟ الجامع. حلو. لا. انتي وابوكي ان شاء الله. توتا بتروح الجمعة مع ابوها اوقات على الجامع. بتروح بتصلي. بيتنا ما تنسوا like share subscribe. bye.